يعطيكم العافية. في هذا الفيديو الغير تقليدي مش هحكي لكم عن أي شيء. حابب أشكركم جميعا، أنا وهي ابني آدم، على دعمكم لهذه القناة، وآدم كان من اللي دائما متابعين. الحمد لله وصلنا إلى 1000 مشترك، وهذا يعني بدي أشكركم كثير على دعمكم. كل واحد عمل subscribe، كل واحد عمل share، كل واحد عمل like للفيديوهات هاي هو سبب في نجاح هذه القناة. إن شاء الله بس لو كل واحد استفاد بشغلة بسيطة من هذه القناة وشارك مع أصدقائه، بكون أنا مبسوط كثير، لأنه الهدف من هذه القناة هو أنكم تستفيدوا من المعلومات اللي بنقدمها. وإن شاء الله مش كل المعلومات جديدة عليكم، مش كل المعلومات قد تكون سهلة المأخذ، لكن إن شاء الله يعني ولو بشيء بسيط تستفيدوا منها. أشكركم مرة تانية، وإن شاء الله بنشوفكم بفيديو قادم لما نوصل لل 5000 مشترك، 1000 subscriber. Thank you. I love you, my family. Bye bye. Bye bye.